مرحبا. جانا سؤال زي ما احنا شايفين، وتم تفريغ السؤال هذا على شيت اكسل. عندي جدول بالشكل هذا فيه مجموعة من الداتا والبيانات. بده طبقا لبعض الكلمات الاسترشادية ان انا اعمل تصنيف وطبيعة تعامل ونسبة. بمعنى ان وجدت كلمة مستشفى بالشكل هذا او بالشكل هذا او مستشفيات، هذه تصنف تحت بند المستشفيات. طبيعة التعامل تبعت خدمات، والنسبة 3%. طبيب، دكتور، دال مع سلاش، أطباء، مهن حرة، وهكذا. وكان الحل بالشكل التالي، ومجرد أن أنا بقف على الجدول وبعمل ريفرش كانت النتيجة نفس المطلوب. كيف عملناها؟ حلقة جديدة من دورة البار كويري وكوندنشال كولم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. زي ما حكينا، أنا عندي هان البيان وهان هو المطلوب، وهان بدي أطلع الحل. طب أنا إيش عملت؟ أول حاجة، هذا الجدول أنا حولته إلى تيبل عن طريق الضغط على كنترول تي وسميته مي. وجيت هان عملت جدول بسيط، أنا مش رح أستخدمه بصورة مباشرة في الحل، لكن هيكون استرشاد أنا هستدل به في العمل. بمعنى إن أنا لو وجد كلمة مستشفى بالشكل هذا، سواء كانت تنتهي بياء تحتها نقطتين أو ياء بدون نقطتين أو كلمة مستشفيات بياء ألف تاء، أيا كان فهي تندرج تحت كلمة مستشفيات، وهذه بتكون خدمات والنسبة 3%. سواء وجد كلمة طبيب أو دكتور أو دال بالشكل هذا أو الدال مع سلاش بالشكل هذا، هي أطباء مهن حرة 5%. سواء وجد كلمة معامل أو معمل أو تحليل أو لاب زي ما هو كاتبها هان. وخلي بالكم إنه الباور كويري حسس لحرف الأحرف، فاللاب هنا كابيتال يبقى لازما تكون كابيتال، لو سمول مش هيتعرف عليها. هذه بتكون معامل تحليل خدمات 3%. سواء وجد كلمة سكان زي ما هو كاتبها أو أشعة وتبدأ بألف عليه همزة وتنتهي بتاء مربوطة، أو ألف بدون همزة وتاء مربوطة، أو ألف بهمزة وتنتهي بهاء، أو ألف بدون همزة وتنتهي بهاء. يعني جميع الحالات اللي ممكن تنكتب بيها الكلمة فهي مركز أشعة خدمات 3%. البصريات سواء كانت بصريات بالشكل هذا أو بصر أو أيا كان فهي بصريات توريدات 1%. سواء كانت نظارات أو نظارة أو أيا كان فهي بصريات توريدات 1%. الصيدليات أو صيدلي فهي صيدليات توريدات 1%. بمعنى أنا بحاول أنا أخذ أكبر مقطع مشترك فيه حروف وبستخدمه عشان ما أكررش نفسي كتير. طب خليني أقف على الجدول، أروح على ريبون داتا، أروح على فروم شيت أو فروم رينج أو فروم تيبل، يختلف حسب إصدار الأوفيس. بالشكل اللي احنا شايفينه هذا، بروح على add column وبروح على credential column. احنا كنا خدنا column from examples وخدنا الكاستم column وخدنا الانفو كاستم function، واليوم هناخد الكوندنشال column. بضغط عليه بيفتح لي المربع الحواري اللي احنا شايفينه، هذا قائم على دالة if. خليني انا اسميها اول حاجة التصنيف زي ما هو كان كاتب، وهقول انا عندي جدولين، جدول اللي هو المسلسل وجدول البيان. انا هشتغل على جدول البيان، يبقى كولم نيم هو البيان. الاوبريتور عندي كذا حالة: equal، doesn't equal، begin with، doesn't begin with، وهكذا. هذه كل حالة طبعا حسب المثال او حسب الحالة المطلوبة بنستخدمها. انا هان بدي اختار contents يعني يحتوي على، يبقى انا هدور انه البيان لو في يحتوي على، يحتوي على ايه. خليني اجي هان ونيجي على اول واحدة اللي هي مستشفيات بالشكل هذا زي ما احنا كنا كاتبينها في الجدول الاسترشادي. هذه لو وجدها ايش يعمل لي؟ يكتب لي مستشفيات.
هذه اول واحده. اوكي طيب، خلصتها، بعمل اديت كيس وبخش على الحاله اللي وراها. الحاله اللي وراها انه البيان contains، لو وجد كلمه طبيب ايش يكتب؟ اطباء. وخليني ادوس اديت كيس واروح على البيان contains، لو هو وجد دكتور. بيان contains وحرف الدال ودوت برضو أطباء. حرف الدال وسلاش وأطباء. هاي أنا هيك خلصت الحالة الثانية، هكمل كل الحالات وأرجع. أنا هين خلصت كل البيانات أنا كنت أعملها في جدول صغير. بالنسبة لأول عمود طبعا ما الأخذ في الاعتبار زي ما حكينا إن أنا الأول الحرف أنا كتبته كابيتال وهان كابيتال زي ما هو موجود في البيان بتاعه. بعد ما بخلص بوصل للخطوة الثانية اللي هي else. else إيه؟ يعني لو أنا ما وجدتش أي هدول في أي صف إيش هتعمل معاه؟ أنا لو سبتها فاضية هيك هيكتبها لي فاضية، أنا بدي خليها لي فاضية، وبالتالي else هذه بدي أسيبها فاضية. لكن لو أنا بدي تظهر بيان معين انه لا يوجد او غير مصنف او بكتبها انا هان. انا هان بدي اسيبها فاضيه لان انا بديش احط فيها اي بيان، وبضغط اوكي. بالفعل بيتم تكوين عمود زي ما احنا شايفين، وانطبقت عليه الداتا اللي احنا عايزينها زي ما هي موجوده هان. طب نعمل نفس الخطوه دي تاني عشان نعمل عمود الخدمات او المهن الحره اللي هان. بروح على credential column وبسميه طبيعة التعامل زي ما هو مسميه. بس المرة دي مش هيعتمد على البيان، هيعتمد على التصنيف اللي هو العمود الأخير اللي أنا عملته. ونفس الفكرة contain. contain إيه؟ إيش التصنيف اللي أنا كاتبه؟ مستشفيات. هتكون خدمات. وأعمل add وعلى التصنيف contain. أو تاني حاجة هتكون عندي الأطباء، هتكون مهن حرة. وزي ما انتم شايفين أنا خلصت كل البنود بتاعت العمود الثاني. وفي الإلس برضو هسيبها فاضية وهضغط اوكي. اعطاني هان كل البيانات وكتب لي نل قدام معامل التحليل. يبقى في احنا اشي عملناه مش مظبوط. خلينا نرجع نشوف. طب نرجع نشوف ازاي. شايفين الترس هذا اللي جنبيها بضغط عليها بيفتح لي هان المربع الحواري اللي انا كنت شغال عليه. خلينا اشوف انا ايش غلطنا هان. احنا كاتبين معامل تحليل. طيب هو احنا ايش كاتبينها هان؟ كاتبينها معامل تحاليل بالالف. هي معامل تحاليل، هي هذه اللي غلط. يبقى نرجع للمربع الحواري الاولاني. واضغط اوكي. فعلا لما انا صلحت الاولانيه اتصلحت معاها الثانيه بالتبعيه الشكل اللي احنا شايفينه هذا. هي العمود الثاني خدمات كله صار مظبوط. هنروح للعمود الثالث اللي هو بتاع النسبة. انا هعمله واخلصه وارجع عشان ما اطولش الفيديو.
أنا هنا عملت العمود الثالث، طبعا اعتمادا على عمود طبيعة التعامل آخر واحد عملته، وخدت المسميات اللي هان وحطيت النسب الاسترشادية، وهذه الإلس هسيبها فاضية وهضغط أوكي. كانت النسب مكتوبة بالشكل هذا. خلينا أوسع زي ما إحنا شايفين. خليني بس أعمل الداتا تايب. هان نص، وهان كمان هو عبارة عن نص، وهان هو عبارة عن تكست، وهان هو عبارة عن نسبة نسبة مئوية زي ما احنا شايفين. طيب هلا انا العمود هذا والعمود هذا انا بديش اياهم. بعلم الاولاني ودايس كنترول، بعلم الثاني ورايت كليك وريموف كولمز. بروح على هوم، على كلوز اللود تو تيبل existing worksheet، وبختار الخلية هذه واعمل اوكي. زي ما احنا شايفين نفس الجدول هذا هو نفس الجدول هذا، بس هنروح وانا واقف عليه على التيبل ديزاين، وهاجي من هان اختار ديزاين، وخليني اعلم هذه واخد نسخ تنسيق واعملها بالشكل هذا، وخليها خط اسود، وخليها كمان بدون فلتر. اصبحت هذه هي نفس هذه. ناقص ان انا اعلم على العمود هذا واخليه نسبة مئوية. وزي ما احنا شايفين هي نفس النتيجة، مفيش اي اختلاف عن طريق الباور كويري. الجديد ان انا لما اضيف هان اي بيان وهعمل ريفرش رايت كليك للجدول هذا، يعني خليني اضيف البيان هذا هنا بالشكل هذا، وهاجي هان ورايت كليك وهعمل ريفرش، تم إضافة البيان طبقا للجدول الجديد. وأصبح الجدول هذا ملوش أي استخدام، هو كان مجرد استرشادي لمرة واحدة بس، وممكن أنا استغنى عنه. وبهيك يبقى احنا خلصنا درس اليوم، واشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.